طاي le 5/9/78 exactement في تيزي ولا فهمني انا في الجهة تاع القرية تاع الحمام. انا نجي معاهم تما نعطيك الاسماء اللي كاينه تما تجي ولا بغيتو تسقسوهم مع محمد وليد عمي تما ووليدو ثاني كاين مراد بن مدني عمري حامي شوية لا وسيد حبط من كليو فات قدامنا السلطة طبق وراح بالجهة العربية. troisième هذاك كي حبط رافد sachet في يدو وضعيف ce qui s'est passé بشوية هكذا بدا البلاصة هذيك حتى نشدو مورانا هكذا وكي درت شفت ال Clio 43 راكبين في زوج الداخل Clio 43 دار marche arrière كي دار marche arrière قلت له جيب معاكم و démarra ورا دخلت البيت دخلت كلش مفتوح انا ما لبست حتى باب قالوا لي ارواح تشوف واش معاك النور في تما كاين بزاف وتشوفوا déjà تصاور انا شفتهم في ال réseaux sociaux les réseaux sociaux اللي عرفتهم اللي نعرفهم اسماواتهم ديكلاريتهم خدام السيد كما يقولوا سقسيتو قال لي تعيش شوف كاش ما كلش ما الاسماء تاع وقال لي ال carte d'identité تاعي انا حوستها باش رفدتها كي رفدتها وزدت رفدت ال portable تاعو وانا صريح في كلش كي حبط انا ما بغيتش باش واحد يخطف خاطفوهم لي من بعد carte d'identité biométrique قال لهم الاسم تاعك ثم سمعوا c'est bon قلنا الاسم تاعو خلوا السيد ايدونتيفيوه مع la police le nom famille ولا مش في بالي بصح ال prénom في بالي جمال. Je regrette tout du départ. J'ai cru bien faire. Je suis en train de bien. كما يقولوا ما كنتش ناوي زعما dans le sens نضرب واحد ولا نقتلو c'était pas du tout نيتي هادي. انا j'avais une intention. Je ne voulais pas réellement laisser faire la destruction de notre pays. Moi, je suis un fils des montagnards. بابا خويا حارب على البلاد. Donc ما نقدرش نشوف واحد يحرق ولا واحد يكسر. Je vais me mêler, je vais l'encourager. Moi, je voulais ولا بغيت dénoncer l'acte. شكون بلاد بلدي والو bon انا كنت كيما كاع كانوا كاع يطلبوا فيه دخلت شغل حسبت لي شغل كانوا يقولوا كاع هو اللي شاعر الطاقة كاع هو حسبت لي انا صح انا دخلت صح دخلت الداخل انا دخلت الفيرو صح دخلت الفيرو حسبت لي شغل هو اللي حرق كاع كان يقولوا هو اللي حرق دخلت ضربته في وجهه صح ضربته في وجهه كان بصح كان شغل كان معمر بالدم كان وجهه مخصر شوية ومن بعد كي شغل جبدوه direct البار كنت لابس هذاك التليفون الصفر هذه قلت لهم شوف انا اللي سمعت لابس بصح شوف روحك في غلط بزاف عيب شغل قال ما شغل ما كنتش حاب شغل ما كنتش هذه الحافظ ولا حاجة كنت حاب نضرب بعد والله العظيم هذاك واش كنت انا هذاك la vidéo كاين واحد هو اللي كان يدخل كي طالع هكاك شوية ما عندوش لابس تريكو احمر هذاك كان هو اللي كان يدخل داخل جبدو وبعد زاد كي دخل في التليفون بدا يخافي والله غلط والله غلط اقسم بالله غلط ما قلتلكش ما غلط والله شكون بلاد بلدي والو bon انا كنت كيما كاع الاخر كانوا كاع يطلبوا فيه دخلت شغل حسبت لي شغل كانوا يقولوا كاع هو اللي شاعر الطاقة. بان انا صح حتى انا دخلت، صح دخلت لداخل، انا دخلت الفيرو، صح دخلت الفيرو. سبب لي شغل هو اللي حرق كاع هكا، قالوا كان يقولوا هو اللي حرق. دخلت ضربته في وجهه، صح ضربته في وجهه. كان بصح كان شغل كان معمر بالدم، كان وجهه مخسر شويه. ومن بعد كي شغل جبدوه direct البار، كنت لابس هذاك تليفون الصفر. إيه هذه قلت لهم ماشي معايا، انا اللي سمعت روحي قلت لهم هذاك اللي لابس ساعه، بصح شوف روحك في غلط. بزاف عيب شغل قال لي ما شغل ما كنتش حاب شغل ما كنتش غادي نحرقو ولا هكا، كنت حاب نضربو بعد. والله العظيم هذاك واش كنت انا. هذاك la vidéo كاين واحد هو اللي كان يدخل كي طالع هكاك شويه، ما عندوش، لا لابس تريكو احمر وصل، هذاك كان هو اللي كان يدخل داخل جبدو. وبعد زاد كي دخل بالتليفون بدا يقاطع. والله والله اقسم بالله ما قلتلكش مرة، والله شوف شغل ما كناش ناويين ندير هكذا. سكنت أربعة خدمة bon 3 سنين ونص، أستاذ علوم إسلامية ثانوية تاع 8 إيلوليا 4. عندي زميل هنايا موالف يجي تيزي وزو، موالف يجي تيزي وزو، موالف نطلعو مع بعض جبل نحوسو نديرو randonnée. عيط غير la veille تاع نهار 3 العشية، واش راك ça va ça va؟ قال لي والله est-ce que في ورديمان ولا في بوغان. جا نهار الأربعاء الصباح على 7 على 8 عيط لي جو مازال ما نوش، عيط لي قال لي راني في الزاوية. هو يعرف الزاوية، هو في جهة. وصلنا ماشي الأربعاء، وصلنا لعزوزة جواه 4، وأنا كنت ندير ال live. دورت التليفون عندي parce que التليفون كان هكذا لهيه، وليت دورت عنده قلت له شوف هاو السيد اللي حرق حرقوه. أنا كي درت la vidéo عرفت بلي غلط déjà sur place، ما حسيتش بلي راني درت حاجة ماشي مليحة، mais après quelques heures، 2 heures، 3 heures، حسيت بلي درت حاجة ماشي مليحة. قبل كاع ما يوصلوني في الآخر، قبل ما نعرف بلي la photo هذه كان مشات وخرجت، عرفت بلي درت حاجة ماشي مليحة. أنا j'ai essayé نسوبريمي la story، mais ما سوبريميتهاش حتى نقدر نقول فات 2 heures ولا 3 heures de temps، parce que تما حسيت بلي درت حاجه ماشي مليحه. même هذاك اللي معايا كان يكون يدخل في الفيسبوك قال لي والله وقيلا نقول لك بلي السيد هذاك ماشي هو. الناس اللي تما ما عرفتهمش، كان واحد الوجوه غريبه وما عرفتهمش. كاين ناس ماشي موالفين الثقافه في الاربعه ديالك. شوف انا كي après كي حسيت بلي حاجه صدقه، وليت نشوف السيد اللي عيطني وقال لي اين نروحو. نسكن exactement دروك، نسكن في قدام ال commissariat تاع ماكودا، في ماكودا. ضربوا بيناتهم، قلبوا هذيك الطوموبيل. بعد جات la police، كي جات la police داو الزوج هذوك، تسمى c'est bon، هذوك الزوج اللي داو حكموهم تاع ال commissariat، فهمتني؟ نقولوا بعد داروا لهم la protection تاعهم. وال troisième هذا اللي مات الله يرحمه ويسع عليه، جابوهم la police داخل. قلت له كاين cellule renseignement اللي راهم يقولوا باللي هذا جاو بالطوموبيل sans matricule وقلبوها. داير هذا واش دار؟ نعشى هذا في حاجه، نعشى هذا في حاجه. قال له صحيبو couper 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 عليهم. déjà هذا العبد رايح كاع عليه، تشوف كيفاش jeune صغير تروح تباصي. هو واش دار؟ لاحها في les réseaux. كنا في طريق عنده واحد 17 18 في بعض، كنا فرق هذوك ماشي لنا باينين برانيين، parce que انا صحابنا بعد كاع معروفين كاع بيناتنا. هذا يعرف pardon اليوم ديال الناس اللي تجي في قدام famille، قدام عبد ça va va. وين كاين؟ قولي la place تاع بدر ماشي تكون حبوسين. voilà parce que les environs هذا. صح. ومن بعد. بدا يديروا la vidéo. انا déjà جيت en retard، جيت وقفت، شفت كيما راك واقف نتايا هكذا. هذا مثلا يدير لك la vidéo، انا وقفت هنا على retard، خص شفت كيفاش دار عندهم خزر واش كان يحكي. درنا له، لقينا عنده قرعه l'essence ولقينا un faux كيفاش نقولوا، un faux permis. ومن بعد طحنا عليه، سبنا وحنايا رجعنا له السبان وطحنا عليه، قلبنا طوموبيل، قلبنا لهم الطوموبيل. ومن بعد الزوج داوهم la police، وهذاك السيد حكي لنا. ومن بعد نحاولنا la police، ومن بعد جينا تبعناه باش نحيو la police. انا ال message اللي كان رسيم العداله، يا خويا نطلب السماح اذا غلط عند ربي، اذا غلطت بالكلمة ربي يغفر. و je n'ai jamais fait quelconque crime dans ma vie. انا كنت قدام الراجل اللي يهضر، هو عنابي يسكن في les HLM 96 في الاربعة كيلومتر. اشرب دمك يكفي. السيخ محرم 12 مارس. كي لحقنا صاحبتي كانت في الطوموبيل، اجا كانوا قبل مشيت شويه، مشيت بالك واحد 150 mètres parce que ما كانش stationnement. لحقنا جوية 8:30 هكاك، 9، 9، رحنا على اساس نعاونو. كي مشينا لقيت الناس كاع راحوا لواحد ال côté، انا رحت directement نشوف، فهمتني؟ لقيت هذيك الحاجة هذيك la scène كيف راح يديروا هكا، راح يديروا بال pistolet هكا، راح يذبحوا هكا. واش عليه؟ قلت له شغل، قلت هذيك الهضرة تاعك، قلت له انا يفد عليه في الاول، قلت له قطع الراس وهكا، انت تشوف des parents. ومن بعد كنت ندير فيديو، يجي واحد مورايا دار لي هكا التليفون. انا وقتها 23، قال لي عقيم، شغل هكا يعقيم، وهنايا توجعني، دخل هنايا يدو. كنت لابسه هذا الجين، على بالي بلي مشاكين فينا بلي حنايا عرب ولا شنو يديرنا، parce que كي صاحبتي كي سقسات السيد قال لها جميع عربي يجي لهنا يتحرك هكا، قلت لها خلاص هيا روحوا، فهمتني؟ ما جيتي جاية واحد اللي جا منها كاع شغل يهضروا بواحد la façon، برد شويه، فهمتني؟ يهضروا بواحد la façon تاع مشاكين فينا شغل، فهمتني؟ انا خفت مت، وعندي فيديو قبلها نقول العرب والقبائل خاوه خاوه، فهمت؟ شغل خوف، فهمتني؟ شغل درت هكاك باش تهم، شغل درت هكاك خوف، غير نقول له ما عرفتش كيفاش انا رياجيت هكاك، انا ماشي هكاك، كنت كاع رحت ان شاء الله كانت ما على باليش في الاول، كاع غلطوا كاع الناس، باباه وحده قال لك كانوا الناس غلطين، الله يغفر لي في هذه الهضرة اللي هضرتها، انا والله العظيم ما كنت قاصده زعما باش نوصل هكاك، راح نويت كاع اللي رحت. السيخ محرم 12 مارس 1984. طبعا انا كي كنا كيما commissaire، كنا طفينا النار طريق تاع عين حمام، جاو جماعة قانونيين باش تاع la جماعة الناس أو كانوا أو حكمنا اللي حرق طوموبيل، اللي حرق يطلع من وضع النار، وكانوا الناس اللي تصرف وشكون كانوا مش عارف. قلت لهم شكون؟ قال لي عيطوا la police 2014 2013 personne matriculée. صح، جرينا تبعنا، قال البوليس هذيك، قال لي matriculée لا avant لا arrière في تيزي سمير، بعد في تيزي سمير بلاصة هذيك يحكموها. بعد جاو ناس سمو كاع ناس la foule كبيرة، كنت تما لهم داوهم. شكون؟ قالوا كي الخرج يشارك والدخان تاعهم هذا باش جاو يضربون واحد الجماعة، بداو يضربوا جماعة الناس، بعد تخلطوا في تخلطوا ليش داو بعد الناس تباعوا تبعناه حتى ال commissariat police، après ال police تبعناه حتى commissariat تبعناه، جاو بعد خرجوه، وبعد شوية كنا خرجوا، وكي خرجنا نصدموا. شو هذه يا سيدي parce que كيما هذاك ما كاش الناس ماشي يلعبوا الشعب كانوا مشاركة ولا الصوت ضربت باكستاني. هذا مثلا حاجة أخرى مثلا حاجة ما صحش ماشي trafic كبيرة، ناس كبيرة، بعد شفتني خويا، شفتني كان الناس أو ما طب ال commissariat الصح خدام كي شفتو خرجت باش نشوفو واخويا هذيك تضرب كي تكون في الوقت هذاك، الوقت تاعك ما كاش هذا ويطلب السماع، انا تفرغ اروح تفرغ والناس تاع كاع يعرفوني انا انسان ماشي تاع مشاكل، وضرب تصنع بزاف عند ولاي ما يسمحوني ويعرفوا ربي خلاص يسمحوني انا نروح. بارك الله فيك، شكرا.